حسك الصبح قلقني قوي، خفت عليك، حسيت إني في حاجة تعبك، قلت لازم أجيلك، بس قلت مش هجيلك بالهدوم اللي طلعت بيها من البلد. قلت لازم تشوفني لما بنزل مصر، ببقى عاملة كيف عشان تعرف إني مش أي حد وإني أشرف قوي. أنت حلوة قوي وأنت داخل دماغي مش عايز تطلع. حاولت والله حاولت أقول لك، أنا قلت يا بنتي يا فريدة لا تنزلي تجري وراه، هيقول عليك إيه؟ ميت عليه؟ بس قلبي هو اللي جابني، وقلت أنا بحب أكتر، واللي بحب أكتر يقرب أكتر، ولا إيه؟ فريدة، أنا عايز أقول لك على حاجة. حاجة واحدة بس؟ يا لهوي، قول حاجات، أنا سمعك للصبح. يمكن كلامي ما يعجبك يا شي. أي حاجة منك بتعجبني وتدخل دماغي. بص، أنت ما تعرفنيش، أنت فاكر إن أنا مش هفهم كلامك؟ تبقى غلطان، تبقى مش واخد بالك مين فريدة. اسمعي، إني بفكر فيك هي ده حقيقي، وإني ببقى مستني إنك تكلميني وأسمعك وإنتي بتقولي بحبك يا مروان، مش قادر أشيل عيني من عليك، ببقى مبسوط قوي. ده أنا كان نفسي تكوني معايا دلوقتي. بس أنا بعيدة، لسه ما دخلتش هنا. مش فاهم. هقولك على حاجة أنت مش عارفها ولا هتعرفها، ولا أي راجل في الدنيا دي هيعرفها. قولي. الرجالة ما تعرفش هي بتحب ميتها، ولا تعرف هي بتحب مين، ولا تاخد بالها أصلاً إنها بتحب، إلا بعد ما يفوت الأوان أو يكون فات وقت طويل قوي بينها وبين اللي بيحبها. أصل الرجالة بتحس إنها لما تبقى قافلة قلبها وجديدة على نفسها كده إنها قوية. بيخافوا من الستات ليحبوهم، عشان زي ما بيقولوا كده يعني ما يركبوهمش، بيخافوا يتهزوا ويوقعوا، وبيخافوا الحب يبهدلهم. يا فريدة، أنا عايز أحب بس. وخايف. اسمع مني، اللي بقولك عليه ده هو الصح. انت عارف لو تسمع كلامي هتعرف الحب على أصوله، وحياتك عندي ما هتشوف غيري، ولا قلبك ده هيتفتح لحد تاني. تعال نجربوا بعض، نتجوز، يا نعيشوا مع بعض يا نسيبوا بعض. نتجوزوا سكيتي بس رسمي، ايه رأيك؟ اسمع مني اللي بقولك عليه. انا العاشق، أنا العاشق الباحث عن قطرات العشق، أنا القلم الذي يقطر دما، أنا كلمات العشق المنسية، أنا كلمات لم يعد لها معنى في قاموس العشق. بس هتصحي نايمين. اشتكوا حي
اتخضيتي يا بيضة؟ شوف كل الأوجات يعني. تعالى هنا. انت شارب ولا ايه؟ في بيتك. بس بس تعالى. ابويا جوه؟ لسه ما جاش. طب كويس. بس امك وعمتك قاعدين جوه. لا امي وعمتي مفيش منهم خوف. غريبة دي. تصدق بقى ان انا كنت بحسب ان امك وعمتك دول هما اللي مربيين الرعب في البيت يعني؟ سيبك منهم. المهم انت اللي مصحيك لحد دلوقتي؟ صحي عشان اكفشك يا خفيف. صدقي ان انا مبسوط قوي. عليا النعمة لو اعرف ان ليا بنت عم في الحلاوة دي. انا كنت سبت البلد وخلعت من زمان. خلعت يعني ايه؟ ايه؟ وانا مش عاجبك؟ عاجبني؟ تجننت يا ابني انت ولا ايه؟ هو انا عشان وقفت اتكلمت معاه خلاص هتسوق فيها؟ سكتنا له دخل بحماره. ايه حماره دي؟ وبعدين وماله لما ادخل بحماري وحصاني وجملي كمان؟ انت لو لفيت الدنيا مش هتلاقي حد زي ده. انا دماغي عاليه قوي وانت شكلك بتحب الدنيا زي. طب يلا يا خفيف يلا عشان امك لو شافتك واقف معايا هتقل منك جامد. حر الدنيا قوي. حر ازاي يعني؟ تيجي ناخد غطس. غطس لوكال قوي على فكره. انت مجنون يا ابني انت؟ طب جنان بجنان بقى. انت بتعمل ايه؟ بجلع. يا نهار اسود انت اكيد مجنون بجد. مجنون مجنون. حسن حسن استنى بس هقول لك على حاجه. يا حسن لا يا حسن النبي المايه ساقعه يا ابن المجنونه. هتنزل ازاي دلوقتي يا عبد الله؟ انت خلاص ما بقتش تقدر تتحرك عشان تعمل اي حاجه. لازم يتشيلك ويتحطك.